عليكم المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على بعد عدلي ريان شرقي يقترب من الخضر. حنا وين الناس تهدر يقول لك باللي ريان شرقي ريان شرقي، وين اللاعب هذا اللي كان صح كانت عنده اصابه الموسم الماضي وكلش، نتمناه ان شاء الله بربي. واحد من الناس انا نتمنى هذو اللاعبين وكنا نهضروا عليهم من 2019. الناس كانت تشوف فينا باللي نحن اعداء الجزائر عندما كنا نتكلم على ضخ دماء جديدة. هذا وين فهموا باللي لازم ضخ، هذا وين فهموا كلمة ضخ دماء جديدة. حسبوا باللي يروحوا للسبيطار ويديروا لهم الدم، حسبوا باللي احنا كنا نقولوا ضخ دماء جديدة. هذو عاهرات تاع يوتيوب ولا كانوا حاسبين باللي تروح للسبيطار ترقد ويديروا لك الدم. هذا وين الهضرة اللي كنا نهضروا فيها وما كانوا يعايروا فينا، دروك هما راهم يهضروا فيها. تما نتوما رخاص، لا نتوما رخاص، لا انا تبان لي باللي نتوما رخاص. هذه هي الناس اللي كانوا يعايروا فينا، انا نتوما رخاص، ما راكمش رجال كاع. يا ودي اصلا نتوما رجال، اصلا كان والو. بعد عدلي ريان شرقي يقترب من المنتخب الوطني ان شاء الله بربي. احنا ماذا بينا يكونوا لاعبين كيما كنت متمني نشوف هاد اللاعبين يروحوا يلعبوا كل. حنا هاد اللاعبين هادو اللي نهضروا عليهم، هادو راهم راحوا لعبوا coupe du monde، على بالك 20 عام، 22 عام، 24 عام، 25 عام، هادو راحوا يلعبوا coupe du monde. هادو normalement كون راحوا يلعبوا coupe du monde، هادو راهم رايحين يلعبوا coupe du monde. هذه باش تدخل لكم لي بيريزاكم. هذو كيما راهم retard، على بالك 24 عام نتايا 23 عام retard، راهم retard. وزاد هذا المدرب هرد جيل تاع بلايلي وتاع بونجاع اللي كانوا باغيين يروحوا يلعبوا، هردهم بلايلي بونجاع بن عمري، هردهم حتى وين كيسموه محرز عنده 31 عام. يعني تمكن يكون، تمكن ما يكونش، يمكن يكون، يمكن ما يكونش. 31 32 33 34 35، تكون عنده 35 عام سي محمد، يمكن يكون يمكن ما يكونش، ما تنجمش تعرف. 4 سنين حي وميت، هذه باش يكون على بالكم بها. خاطش علاه هو، انا نقول لكم بلي هذا المدرب مازال ما فاقش، ومازال ما خدمش. خاطش نقول لكم بلي المدرب هذا يخدم فترة تاعه برك، فترة تاعه، هذا مكان. انا نقول لكم علاه يخدم فترة تاعه، او نعطيكم امثلة. كاين بزاف امثلة. شحاته malgré دا 3 تاع les coupes d'Afrique، بصح خدم غير الفترة تاعو. نهار اللي وخر دقداقه ها اختيها عينيه، داروا له غنية، دار المصر complet، دار لها دقداقه ها اختيها عينيه. مع اللي زاد éliminé معنا كان يقارع، هو كان يبني بناها، داها صابها واجدة، زاد motiva فيها وزاد وصلها يعني معنا éliminé. بصح موراه شحال 3 خطرات، 2 خطرات ما راحوش coupe d'Afrique، 2 خطرات ما راحوش coupe d'Afrique، باش يكون على بالكم. كاين بزاف امثلة. هذا كلوب خدام في ليفربول، بصح كنت عاود تروح بوروسيا دورتموند. مين وخر بوروسيا دورتموند كي صرالها؟ هضروا معنا انتم تعرفوا كرة قدم، لا انتم عندكم ميزة كبيرة، عندكم ميزة تشوفوا بها برا والقدام. قولوا لنا، هضروا معاكم بولا خدم فترة تاعه بوروسيا دورتموند، خدم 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 يعني خدم، ونهار اللي وخر كانت فاشلة. وشوفوا ليفربول منا القدام، وشوفوا كيفاش يلعب ليفربول. خاطش علاه اللي متعلق به والمثل تاعو تعقلوا بالماضي، نهار اللي قال لكم روحوا شوفوا ليفربول، بصح هذاك نادي وشوف كيفاش لاصق في لعابه ما بدلش عنده يفهمك. بصح كي تروح تشوف غوارديولا كيفاش يبدل، كيفاش منا غوارديولا كيفاش يخلط لك، يجيب لك من، يدير لك من، يدير لك من، يخلوض لك. ماشي هضره، ماشي هضره، خدمة. تروح عند اليو سيسي، اليو سيسي فانيك تاع السينيغال، فانيك خدمة كي دايرة، ما عندوش حنانه وعائلة وبيناتنا c'est un groupe ومنا ورانا رايحين منا بيناتنا، لا ما نزيدوش فيها، لا لا تربح هذيك، تربح. هذا منتخب وطني جزائري، هذيك ما كاش. هذيك هذو الصوالح ولينا نسمعوا مع من 2019 ورواح خرجوا علينا بكايات، ولاو يتهموا في الناس اللي فاهمين ولا يتبعوا فيهم، اللي فاهمين ولا يتبعوا فيهم. هذه هي. وين تنقلت العديد من وسائل الإعلام خبر اقتراب ريان شرقي لاعب نادي أولمبيك ليون فرنسي من تمثيل المنتخب الوطني الجزائري على حساب المنتخب الفرنسي. وأكدت أن مسؤولين من الاتحاد الجزائري لكرة القدم التقوا مع ريان شرقي من أجل إقناعه باللعب لصالح الخضر. وأضافت أنه بنسبة كبيرة فإن ريان شرقي سيتواجد في تربص المنتخب الوطني الجزائري شهر سبتمبر القادم لمواجهة، يعني اللي قلت لك لمواجهة التربص اللي غادي يندار. وكان الاتحاد الجزائري لكرة القدم قد ربط اتصالات مع العديد من اللاعبين مزدوجي الجنسية من أجل تمثيل الخضر، أبرزهم ياسين عدلي، ريان أيت النوري، وعوار. ناس تكذب، يقول لك اول هذاك ما كيسموه هذاك، يعني ما كاش منها، ماشي ما كاش منها. خرج المكلف تاعه قال لك يا ودي ما كاش منها الحية، قال لك حنايا انتم راكم تهضروا عليها. وزيد فانيك ناس على بالكم، انا نقول لكم انا ما غاديش نامن تنشوفهم جاو، انا ما غاديش نامن، ماشي قضية لا، على بالك خاطش ما كاش اجتماع مدرب مع رئيس اتحاد كره جمعوا وخرج هذاك اللي يخدم عند بالماضي، هذاك مكلف الاعلام اللي يخدم عند بالماضي، وكاينه حاجة هذاك هو الاول يخرج يجري، يخرج يدقدق الارض، يا تاع كيبدا يدير ولا تاع كيبدا يزوق في الكتبة ولا يكتب بعوج، يكتب بعوج en français en anglais les Indiens كاع الناس تفهم، يكتب كاع اللغات باللي هذا بالماضي جاب لكم عدلي، تاع كيبدا يخرج فيها، تاع كيبدا يصنع فيها ولا على ديك. سقموا رواحكم، سقموا رواحكم خير، سقموا رواحكم وخدموا، سقموا رواحكم، هذه اللي غادي نقولها لكم، سقموا رواحكم وخدموا مليح، بركاونا من الشعبوية. كيما ذاك زفزاف راح قال لكم حنا اللي طردنا ايدي ماي وموتيبي دار علينا، يا ودي ما كاش واحد. شوف الغلطة اللي دارها هذا زفيزف، هذا وين دارها؟ وين دارت؟ نهار اللي وخروه حامد احمد، خرج بهلول وزتشي، هما زوج ال monde كامل، هما زوج برك اللي هضروا وعايروا وداروا تاع داروا ولا. هذا زفيزف حنا الجزائر برك، غير حنا الجزائر برك، هذا ما كان حنا الجزائر برك، يعني هذو الناس اللي يبيعوا الاوهام خرجوا يعايروا في هذا ايدي ماي، ايدي ماي حامي قاصه بالخف خرجوها ايدي ماي حامي قاصه، تقول هما كانوا يحطوا له الماكلة بيناتهم، تقول نتوما حضرتوا باللي كنتوا يجمعوا في رحبه، ايدي ماي حامي طردناه ودرناه ومنا ومنا، خرج هذا فانيك يتبع في الشعبوية، قال لهم لا اسمع لنا، وين يسمع لك انت؟ وين يسمع لك؟ وين يسمع لك؟ وين بيسمع لك؟ كاع اللي تهضروا علينا حنا سمع لنا، وين يسمع لك؟ شكون يسمع لك؟ كاين انت كي تبغي تقول باللي حنا اللي خرجنا هذا ايدي ماي، نقول لك شنو دير قبل لا تهضر الهضرة، عيط التليفون، الو بشاري وخر، مكلف بالاعلام وخر، باريزو مصطفى مازال انت هو manager، ما نشاورش l'entraîneur ولا نقعد خايف من المدرب ولا لا، كاين مدرب كاين هاتوشي مكلف بالاعلام، الراجل فيكم يتوشي مكلف بالاعلام، روحوا توشي مكلف بالاعلام، انت زويزف روح توشي مكلف بالاعلام، روح دير مصطفى مازا manager بلا ما يكون على بال بالماضي، بلا ما يكون على باله، روح دير روح ديرة manager، انت تحكم، المكلف بالاعلام انت تحكم، بصح ما تطيقش تهدر، ما تطيقوش تهدروا، ما تكذبوش علينا، على بالنا كاع السوق كي داير، هذه هي، على بالنا السوق ال marché كيفاش يدور، يتقصروا علينا هنايا، ما يتقصروا لنا زعما نتوما طردتوا ايدي ماي غير بشاري وبركاو ما تكذبوا علينا، خاطر على انا مشاني مأمن، نقول لكم حاجة مشاني مأمن، انا ماذا بيا اللعابه يجوا، بصح مانيش مأمن، ما كاش اجتماع بين المدرب ورئيس اتحادية. وكيفاش لا كاين الدراهم، كاين les sponsors، كاين من الى كاش. المدرب هو رئيس اتحاديه، هو ال manager، هو مكلف بالاعلام، هو هذه حاجة واحدة اخرى. قولوا لنا في تو نعرفوا روحنا، هذه هي، يقولوا لنا برك. تنساو عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos، وربي يحفظكم ان شاء الله.